ملعقة كبيرة من القرنفل المطحون، ملعقة كبيرة من الزنجبيل المطحون، ملعقة من الفحم، مسحوق الفحم، اختاروا فحم الشواء أو الفحم الموجود في الصيدلية. نضيف مقدار قليل جدا من الماء، ملعقة كبيرة أو ملعقتين حسب كمية الفحم والقرنفل. نضيف معجون الأسنان، ملعقة، نستمر في إضافة الماء بكميات قليلة جدا ونخلط حتى نتحصل على كريم القرنفل والفحم لتفتيح لون الأسنان وإزالة اللون الأصفر الغامق. نفرغ المحتوى في علبة زجاجية ونقفلها جيدا ونضعها في الثلاجة صالحة للاستعمال ل4 أيام، وبعدها اصنعوا كميات جديدة. نغسل الأسنان بهذا المعجون يوميا مساء قبل النوم. اغسلوا به الأسنان جيدا بفرشاة الأسنان، اغمسوها داخل هذا المحلول، افركوا بها الأسنان جيدا، ثم اشطفوا الفم وأعيدوا غسل الأسنان بمعجون الأسنان خاص بكم. طبقوا هذا العلاج وهذا الكريم يوميا، احتفظوا به في الثلاجة ل4 أيام. ستحصلون على أسنان بيضاء خالية من الجير وخالية من مشاكل اللثة وأمراض اللثة والدم الفاسد وحتى الرائحة الكارهة في الفم ستتخلصون منها. هيا بنا لأعرفكم على أقوى علاج لتبييض الأسنان وإزالة اللون الأصفر وعلاج اللثة والدم الفاسد بأبسط مكون موجود في المطبخ. باودر الزنجبيل، ملعقتين، نضيف ملعقة من مسحوق القرنفل،
الكركم. تأكدوا أنه ليس مضاف للكركم ملونات ثانية، هو نفس كركم الطبخ أو كركم التجميل. افرك بهذا المزيج الأسنان بفرشاة الأسنان يوميا مساء. افركوا به الأسنان لمدة دقائق قليلة، مثلا دقيقة أو دقيقتين، ثم اشطفوا الفم مباشرة وأعيدوا غسل الفم بمعجون الأسنان الخاص بكم. كرروا هذه العملية يوميا، ستحصلون على أسنان بيضاء مثل اللؤلؤ، خالية من اللون الأصفر وخالية من الجير. كذلك سوف تعالجون مشاكل اللثة كلها والدم الفاسد. يمكنكم تحضير كمية أكبر والاحتفاظ بها لمدة أسبوعين أو 3.